صحابية جليلة. إنها الصحابية الجليلة والدة علي بن أبي طالب. أسلمت رضي الله عنها، فكانت من المهاجرات الأول. لما أحس عبد المطلب بدنو أجله أوصى ولده أبا طالب، ولعل عبد المطلب قصد من هذا اليد الحانية الأمينة التي تكمن في بيت أبي طالب. كانت رضي الله عنها تعطي محمداً عناية خاصة عن بقية أولادها. عندما توفيت جلس رسول الله عند رأسها فقال: رحمك الله يا أمي، كنت بعد أمي تجوعين وتشبعيني، تعرين وتكسيني، تريدين بذلك وجه الله والدار الآخرة. لما ماتت ألبسها النبي صلى الله عليه وسلم قميصه واضطجع في قبرها، فقال: إنه لم يكن أحد بعد أبي طالب أبر بي منها، إنما ألبستها قميصي لتكسى من حلل الجنة. هل عرفتم من هي هذه الصحابية الجليلة؟